يتمنع من الميركاتو. انا قلتها، رايي، هذا رايي. ما كتبدلش قانون وسط ال championnat، ما كايناش في العالم. Au départ ملي كيكونوا les 16 équipes غادي يقلعوا، ال règlement عليه كلهم منع في الاول، حتى واحد اللي ما عندوش ما يمشي. وسط la saison تعطلتي، خصك تكمل la saison. دابا بحال اللي قلت بالضحك اسمو، دابا قد ال retour لعبوه، اللي ربحات 6 نقاط واللي خسرات في terrain ها moins 2. نقدو نلحقوا لهادشي. القانون ما كيتبدلش وسط، كتطبقوا عليا في الاول. ودارت هاد l'erreur بعدا قبل، كانوا deux اللي كيلعبوا، deux étrangers. Les équipes قالوا علاش ناخذ اربعه؟ Pourquoi ناخذ اربعة ديال les étrangers وانا غنلعب غير جوج؟ Donc ما نجيبش اربعه. وكاين des équipes اللي كان عندهم اربعه. ما بين عشية وضحاها، 24 ساعة قبل ما تسد الميركاتو، قال صافي terminé، غادي يلعبوا باربعه. وانا ما خدتهمش انا، حيت قلت لهم ما غادي علاش غنبقى نخلص واحد ونبركو في l'hôtel؟ ومن بعد ولاو لمصلحة ما. Donc القانون ما كيتبدلش وسط. في الاول قلنا كاع les clubs endettés يديروا، on ne parle pas و les clubs اللي ما كيديروش l'assemblée générale. باش غتعرف les finances ديالهم؟ دي بحلال دي بحرام، c'est difficile. تيقول لك اللي عنده امه في الكوزينة ما عمره يبات بالعشاء.